السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأرق هو أحد أكثر اضطرابات النوم شيوعا، ويتميز بصعوبة النوم أو البقاء نائما أو كليهما. هذا عادة ما يؤدي إلى النعاس أثناء النهار والخمول والشعور بالتوعك. لطالما استخدم تناول الموز في وقت النوم لعلاج الأرق، وتظهر الأبحاث أن هذه الفكرة مدعومة من قبل بعض العلماء. كثير من الناس يأكلون الموز في الصباح، ولكن بعض الخبراء التغذية ينصحون بعدم تناول الموز في الصباح، لأنه يعد من أسوأ الأوقات لتناول الموز، ويسبب الضعف والجوع. الموز هو فاكهة غنية بالعناصر الغذائية، وهي عبارة عن حزمة كاملة من العناصر الغذائية والمعادن المناسبة لجسم الإنسان. يعتبر الموز من أكثر الفواكه المغذية التي ينصح بتناولها يوميا، لما لها من فوائد صحية عديدة. لكن البعض يعتقد أن تناول الموز قبل النوم يمكن أن يكون ضارا. فما هي الحقيقة؟ للموز فوائد صحية عديدة، لكن هل تناوله قبل النوم يجعله غذاء ضارا؟ تابع معنا هذا الفيديو لتعرف الحقيقة. أكل الموز قبل النوم جيد أم سيء؟ يعتقد بعض الناس أن تناول الموز قبل النوم ليلا قد يكون ضارا بصحتك، لكن هذا ليس صحيحا تماما. لكن حقيقة أن تناول الموز في الساعات التي تسبق النوم سوف يمنحك فوائد عديدة. تناول الموز قبل النوم يساعد جسمك في الحصول على الجرعة المناسبة من البوتاسيوم، وهو أحد المعادن التي تساعد في منع تقلصات الساق والعضلات بشكل عام أثناء النوم، ويساعد على استرخاء العضلات والنوم العميق. يحتوي الموز على كمية جيدة من المغنيسيوم والتريبتوفان، وهما عنصران مغذيان يلعبان دورا إيجابيا في تحسين نوعية النوم، ويساعدان في محاربة الأرق والحصول على نوم جيد ليلا، مما يسهل عليك الاستيقاظ في الصباح. تحتوي ثمرة موز متوسطة الحجم على حوالي 34 ملغ من المغنيسيوم، أو 8% من الكمية اليومية من هذا المعدن. يساعد المغنيسيوم في الحفاظ على دورة يومية طبيعية مرتبطة بساعات الجسم الداخلية، وهو مسؤول عن الحفاظ على النوم واليقظة. بالإضافة إلى ذلك، تشير الدراسات إلى أن تناول مكمل مغنيسيوم 500 ملغ يوميا قد يزيد من إنتاج الميلاتونين ويخفض مستويات الكورتيزول. يعرف الكورتيزول أيضا بهرمون التوتر. الميلاتونين هو هرمون يتم إنتاجه أثناء دورة النوم، وقد يساعدك على اتباع نمط نوم صحي. يساعد هذا في تقليل الوقت المستغرق في النوم، وقد يزيد من وقت النوم. بالإضافة إلى ذلك، يرتبط انخفاض تناول المغنيسيوم بنوم قصير جدا، والذي يتميز بفترة نوم أقل من 5 ساعات. لذلك من خلال تناول الموز كل ليلة قبل النوم يمكنك استخدام تأثيرات زيادة المغنيسيوم. تشمل المصادر الجيدة الأخرى للمغنيسيوم الأفوكادو والمكسرات والبقوليات والحبوب الكاملة. التريبتوفان هو حمض أميني أساسي، مما يعني أنه يجب أن تحصل عليه من أطعمة مثل الموز، لأن جسمك لا ينتجه. ربطت الأدلة الأطعمة التي تحتوي على التريبتوفان بتحسين النوم، بما في ذلك زيادة وقت النوم، وصعوبة أقل في النوم، وتقليل الاستيقاظ في الليل. يحسن التريبتوفان نوعية النوم، لأنه يتحول إلى السيروتونين بمجرد دخوله إلى الدماغ. السيروتونين هو هرمون معروف بتنظيم وظيفة النوم، باعتباره مقدمة لإنتاج الميلاتونين. بمعنى آخر، يزيد التريبتوفان من جودة النوم عن طريق زيادة إنتاج السيروتونين، مما يؤدي إلى زيادة مستويات الميلاتونين. تشير الدلائل إلى أن الأطعمة الغنية بالكربوهيدرات قد تزيد من فرص دخول التريبتوفان إلى الدماغ ليتحول إلى السيروتونين والميلاتونين. وفقا لدراسة، يعتبر الموز خيارا جيدا لمن يأكل الكثير من أطعمة الشارع والتوابل، حيث يؤدي تناول الموز بعد هذه الأطعمة إلى خفض درجة حرارة الجسم، وحتى منع الإصابة بحموضة المعدة وقرحة المعدة. يحتوي الموز على 150 سعرة حرارية فقط، لذا إذا كنت ترغب في تناول عشاء يحتوي على أقل من 500 سعرة حرارية، فإن الموزتين وكوب من الحليب قليل الدسم مثاليان. تناول الموز قبل النوم يساعد في تقليل الشهية وتقليل الرغبة الشديدة في تناول الحلويات، فإذا كنت تشتهي الحلويات في نهاية الليل، فإن تناول الموز يمكن أن يكون خيارا ذكيا لتجنب الأطعمة عالية السعرات الحرارية والسكرية.
علما بأن الموز أيضا حلو بما يكفي لإشباع رغباتك، كما أنه غني بالفيتامينات والألياف. يحتوي الموز على نسبة عالية من البوتاسيوم، مما يساعد على التحكم في ضغط الدم وضمان وظائف الكلى، حيث يقلل تناول الموز من خطر الإصابة بأمراض الكلى وحصى الكلى بنسبة تصل إلى 50%. الموز مفيد لصحة القلب بسبب احتوائه على البوتاسيوم والمغنيسيوم وانخفاض ضغط الدم. مضادات الأكسدة الموجودة في الموز تنتج الدوبامين ومضادات الأكسدة وتقلل من خطر الإصابة بأمراض القلب. من أهم خصائص الموز هو الإقلاع عن التدخين، وذلك لوجود فيتامينات B6 و B12، وكذلك وجود المغنيسيوم والبوتاسيوم في هذه الفاكهة يساعدك على التخلص من إدمان النيكوتين. يحتوي الموز على بكتيريا بروبيوتيك فعالة في امتصاص الكالسيوم في الجسم. إذا كنت ترغب في الحفاظ على قوة عظامك دائما، فمن الأفضل تضمين الموز في نظامك الغذائي. كذلك يحتوي الموز على نسبة عالية من النشا المقاوم، وهو نوع من النشا لا يستطيع جسمك هضمه. بدلا من ذلك، يمكن للبكتيريا الموجودة في الأمعاء أن تخمرها، مما يعني أنها تعمل كبروبيوتيك أو غذاء لها. يحتوي الموز أيضا على نسبة عالية من البكتين، وهي ألياف قابلة للذوبان توجد عادة في الفواكه والخضروات. تظهر الأبحاث أن البكتين قد يزيد من الشعور بالشبع، لذا فإن تناول الموز ليلا يقلل من قلة النوم المرتبطة بالشعور بالجوع. يمكنك استخدام قشر الموز لعلاج البثور وحب الشباب. خذ قطعة من الموز وافركها من الداخل على البثور وحب الشباب. افعل ذلك لمدة 5 دقائق حتى يتحول لون قشر الموز الداخلي إلى اللون البني، ثم اتركه حتى يجف على وجهك ثم اغتسل. الوقت المناسب لتناول الموز: يستغرق هضم الموز وقتا طويلا، وقد يسبب أيضا الكسل، لذلك يفضل تناوله قبل النوم ب3 ساعات على الأقل. أضرار أكل الموز قبل النوم: قد يؤدي تناول الموز مع بعض أدوية القلب والأوعية الدموية مثل حاصرات بيتا إلى زيادة مستويات البوتاسيوم في الدم إلى الحد الذي قد يؤدي إلى تلف الكلى والصحة. يمكن أن يسبب تناول الموز الصداع النصفي لدى بعض الناس. يمكن أن يكون الموز حساسا لبعض الأشخاص، لذا كن حذرا، لأن تناوله يمكن أن يسبب الأعراض التالية: التورم والطفح الجلدي والحكة وصعوبة التنفس. يقول خبراء التغذية إن الموز صحي ومنشط، ولكن فقط أولئك الذين يعانون من نزلات البرد والتهاب الحلق والربو ومشاكل الجيوب الأنفية يجب عليهم تجنب تناوله في الليل. مشاهدينا الكرام، هذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.